الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم ما بعد، فحياكم الله إلى المجلس الأخير في هذه الدورة. قلنا الأدلة. دليل العلة إما أن يكون نقلي أو يكون عقلي، وقدمنا النقلي على العقلي لأنه أقوى، ثم قسمنا النقلي إلى 4 أقسام: الإجماع والنص والظاهر والإيماء والتنبيه. وقسمنا العقلي إلى 3 أقسام: الصبر والتقسيم والمناسبة، وبعضهم يسميها الإخالة، والدوران. انتهينا من النقل وانتهينا من السبر والتقسيم. ننتقل الآن إلى المناسبة، يعني أن هذا حكم شرعي صدر من الشرع، حكم شرعي على مسألة، فينظر الفقيه، ينظر المجتهد، فيجد أن هذا الحكم الشرعي إذا عمل به ونفذ سيحقق مصالح ويدرأ مفاسد. فمدار المناسبة على تحقيق المصالح ومنع المفاسد. هذه خلاصة الموضوع. باب المناسبة هذا هو أهم أبواب مسالك العلة، وهو عمدتها، وهو الذي يعتمده الفقهاء في استخراج العلة في باب مسالك العلة. المناسب هو الوصف الظاهر، وصف أنا مجتهد أستنبط الحكم الشرعي، وبعد ما استنبطت الحكم الشرعي أستنبط العلة، ثم أصفها بوصف ظاهر منضبط يحصل من ترتب الحكم عليه مصلحة أو تندفع به مفسدة. إذن أتخيل المجتهد ماذا يصنع؟ يتخيل أول شيء، ينظر في الحكم الشرعي، ثم يتخيل العلة ويصفها، ثم يتخيل أن هذه العلة ستؤدي إلى إيجاد مصالح ورفع مفاسد، فهي في ذهن المجتهد قبل أن تكون في الواقع. المجتهد ينظر بهذا الشكل، ثم بعد ذلك بعد مرور زمن من حصول الحكم الشرعي ننظر هل تحققت المصالح؟ نعم تحققت المصالح. هل اندفعت المفاسد؟ نعم اندفعت المفاسد. دليل على أن استنباط المجتهد في محله. أحيانا قد يستنبط المجتهد، قد يستنبط علة، وهذه العلة توهم أو تخيل أنها تجلب مصالح وتدفع مفاسد، وعندما أتينا للواقع وإذا لا تجلب مصالح ولا تدفع مفاسد، فعلته فيها مشكلة. إذن نريد إذا أردنا أن نضبط العلة نستنبط العلة ونصفها بوصف ظاهر منضبط، فتكون العلة من استنباط الفقيه وليست من القرآن وليست من السنة، وإنما استنباط الفقيه. ثم يتخيل هو أنه سينبني عليها مصالح مفاسد. هذه خلاصة المناسبة. مثاله أن يقول الشارع حرمت الخمر مقتصرا على ذلك، لم يذكر لنا العلة الشرع، فيبحث أي المجتهد أو الفقيه فيجد الإسكار أي زوال العقل مناسبا لتحريمها. طيب ما المصلحة المتحققة؟ صيانة للعقل الذي هو مناط التكليف ونظام المصالح الدنيوية والأخروية. فلما حرمنا الخمر لماذا؟ لأنها مسكرة. طيب الناس امتنعوا عن المسكر فأصانوا عقولهم، فوجدنا أن الذي يشرب الخمر عقله يذهب ويتأثر ويكون عليه فساد، وليس تأثير الخمر في لحظة الشرب، يعني يشرب الخمر يجلس 2 ساعة سكران وتنتهي القضية يرجع طبيعي زينا. لا أبدا، مستحيل. بل إن الخمر يؤثر على عقله فيبلده أكثر عبر الزمن. فللخمر تأثيران: تأثير وقتي وهو ذهاب العقل مباشرة، وقد ينجر معه مفاسد كقتل أو أخذ مال أو انتهاك أعراض. لكن أيضا للعقل تأثير في العقل، للخمر تأثير في العقل على المدى البعيد،
وكذلك بقية المسائل. طيب، إذا قال الشرع حرمت الخمر وسكت، أذهب أنا كفقيه أو كمجتهد أبحث عن العلة واستنبطها. ما أستطيع أن أعمل على طريقة السبر والتقسيم، السبر والتقسيم محدودة بصور حاصرة، 4-5 صور، 4 أوصاف. لكن هنا المجال مفتوح. حرم الشرع الخمر لماذا؟ يمكن تجد 100 وصف و100 حال، فتعتمد على طريقة المناسبة، فتذهب إلى المناسبة وتبحث، فتجد أن هذه العلة، علة الإسكار، هي سبب تحريم الخمر الذي لو تركنا سنحافظ على عقولنا، وهذا فيه نظام المصالح الدنيوية والأخروية. خذوا بعض الأوصاف ذكرت لكم في جدول: الوصف والحكم ثم استخراج المصلحة. فالسرقة مثلا أمر فيها بقطع اليد، لماذا؟ لأن في قطع اليد جلب لمصلحة حفظ الأموال ودفع مفسدة الاعتداء عليها. إذن لابد أن نفهم أن المناسبة هي علة أو وصف تأتي به ينبني عليه تحقيق المصالح ودفع المفاسد. الثاني الزنا، بس الزنا أنا كتبتها بالألف المقصورة، خطأ. ها؟ خطأ ولا صح؟ صح؟ خطأ يا شيخ؟ ها؟ صحة 11 يا شيخ، صحة 11 عندكم يا شيخ؟ أشوف يا شيخ مذكر. مشكلة اختلاف النسخ. طيب ما هي مشكلة، سأقرأ هذا الكلام. نعم، ويكفي إن شاء الله. الزنا الحكم فيه الجلد مع التغريب، هذا لغير المحصن، والرجم للمحصن. هذا الحكم لتحريم الزنا المناسبة الحاصلة فيه جلب مصلحة حفظ الأنساب ودفع مفسدة الاعتداء عليها واختلاطها. الخمر الحد فيه الجلد، جلب مصلحة حفظ العقول ودفع مفسدة الاعتداء عليها. انتهينا. إذن اتضح لنا صورة المناسبة. وضحت ولا ما وضحت؟ المناسبة تستخرج منها وصف، هذا الوصف يؤدي إلى حفظ المصالح ودفع المفاسد. هذه خلاصة الموضوع. طيب، ننتقل الآن إلى أقسام المناسبة. المناسبة لها أقسام باعتبارات. التقسيم الأول باعتبار إفضائه للمقصود وعدم إفضائه إليه على أقسام. هذه جعلتها 5 أقسام. هذه الخمس المرجع فيها ظن المجتهد، سجلوا عندكم، والمرجع فيها ظن المجتهد. فقد يظن المجتهد أو قد يقطع المجتهد بحصول المفسدة ودفع، بحصول المصلحة ودفع المفسدة، وقد يظن وقد يتشكك. فانظروا معي. الأول أن يحصل المقصود من شرع الحكم يقينا عند من؟ عند المجتهد. فالمجتهد متيقن حصول المصلحة كالبيع، فالبيع يقينا فيه خير كثير، ولذلك شرع الإسلام البيع. لماذا؟ لأجل مصلحة التداول وحفظ البشر. تخيلوا أن البيع حرام، ما نقدر نعيش، سنموت، لأني يريد أشياء كثيرة: ثوبي، ملابسي، أكلي، شربي، سكني، كلها مبنية على البيع. فلو حرم البيع مصيبة. فنتخيل، فالبيع شرع لأجل تحقيق مصالح عظمى، وهذا أكيد 100%. ومثل النكاح، تخيلوا ما في نكاح كان قد انتهينا، اندثرنا من زمان. لكن لما شرع النكاح معناه بقاء النسل البشري، فهذا يقينا. فإنه شرع لإباحة التصرف وحصول الانتفاع بالمبيع. لما أنا اشتريت هذا القلم ب5 ريالات، هو انتفع بال5 ولا ما انتفع؟ وأنا انتفعت بالقلم. لولا البيع ما انتفعت ولا انتفع، ولا تحققت مصالحي ولا مصالحه. فالبيع يقينا فيه مصلحة. اليقين هذا في نفسي أنا كمجتهد أو كفقيه أستنبط الحكم.
الثاني أن يكون حصوله مظنونا، أن يكون حصوله مظنونا كمشروعية القصاص. لما رجل قتل آخر فماذا نصنع؟ نقتص من القاتل، صح ولا لا؟ طيب ما المصلحة المترتبة عليها؟ الانزجار عن الوقوع في القتل. هل انزجر الناس؟ هل انزجر الناس ولا باقي القتل موجود؟ القتل ما انقطع. إذن حصول الانزجار كم تعطيه نسبة؟ 80%، صح ولا لا؟ 80% ظنا ولا قطعا؟ أصبحت ظنا. وضحت الفكرة الآن؟ فقلت كمشروعية القصاص الانزجار، فإن حصول ذلك به ليس قطعيا لإقدام كثير على القتل مع وجود القصاص، لكن المنزجرين به أكثر من المقدمين عليه. إذن حصل بنسبة غالبة في المجتمع، ليست نسبة كلية، نسبة غالبة في المجتمع. كثير منهم يزجره القصاص، يقول لو ذبحته بيقصون به في السوق، تدري خليه يجلس. لكن آخر ما ضاق، ما عنده مشكلة يقصون به. لماذا؟ لأنه يريد تحقيق غايته في القتل، ولذلك وجد القتل، لكن المنزجرين أكثر. الثالث أن يكون حصوله محتملا احتمالا متساويا، أن يكون إذن عندي قطعي 100%، ظني سجلوا عند الأول أحدها سجلوا عنده 100% نسبة، هذا اليقين. أن يكون حصوله مظنونا سجلوا عندها 80%. خلاص. الثالث أن يكون حصوله محتملا احتمالا متساويا سجلوا عندها 50%. احتمال أن هذا الحكم الشرعي يلغيها 50%، واحتمال يبقيها 50%. فيقول العلماء لا مثل له على التحقيق، ما في دليل، ما في مثال، ما قدرنا، ما لقينا. الأصوليون يقولون ما وجدنا. بعض الأصوليين قال تحريم الخمر، فيجلد 40 جلدة، هذا الحكم الشرعي 40. فيقول يا ولد بسكر واخذ لي 40 جلدة وامشي. ففي ناس ترتدع بنسبة 50%، وناس لا ترتدع بنسبة 50% لخفة الحكم الشرعي فيها. هذا رأي بعض الأصوليين، وبعضهم قال لا، هذا حتى هذا الرأي ليس بصحيح. الصحيح أنه لا مثل له على التحقيق. الرابع، طبعا لا زلت أتكلم عن النسبة في ذهن الفقيه. الرابع أن يكون عدم حصوله أرجح من حصوله، كنكاح الآيسة لمصلحة التوالد. واحد زوج امرأة عمرها 50 خلاص ويرجو منها الولد، الغالب لا يحصل والنادر يحصل، عرفتوا؟ فحصوله مرجوح، هذا جعلوا له نسبة 20%. كنكاح الآيسة لمصلحة التوالد، فقد يحصل في النادر كما حصل في قصة زكريا وقصة إبراهيم عليه السلام. فإن حصول الولد منها ممكن عقلا لا عادة، أو قل غالبا لا يحصل منها الولد. الخامس أن يكون المقصود فائتا قطعا في نفس المجتهد. كم تعطون نسبة؟ 0%. وله مثالان: أحدهما إذا تزوج مشرقي مغربية، مشرقي أرسل إلى امرأة في المغرب يريد الزواج بها، تواصل بالتليفون مع أهلها ووكل واحد في المغرب وراح وإيش وملك له وأصبحت في ملكه وزوجته. لو مات ترثه ولا ما ترثه؟ ترثه. واضح المسألة؟ طيب. ثم تفاجأنا أن هذه المغربية حملت، فهل يلحق به الولد؟ الولد للفراش وللعاهر الحجر، فهل يلحق به الولد ولا ما يلحق؟ هنا المشكلة. فقد علم بالعادة قطعا عدم تلاقيهما، فهل يلحق الولد؟ طبعا على مذهب الجمهور لا، ما يلحق. لكن على مذهب الأحناف مثلا قالوا يلحق، احتمال جاء جني وشل ودى هناك. فعلى كل حال الخلاصة فيها أن إذا تزوج مشرقي ومغربية وقد علم بالعادة قطعا عدم تلاقيهما، فهل يلحق به الولد؟ قلنا لا يلحق به الولد، مع أن الحديث الولد للفراش وهي زوجته فراشه. الثاني إذا باع إنسان جارية يملكها وهم في المجلس، باع جارية يملكها، أعطاه 1000 ريال
في جارية ثم اشتراها من بائعها في المجلس، الجارية في الغرفة هناك فيتبايعون في المجلس، فهل نقول له استبرئها بحيضة؟ وضحت المسألة؟ هل نقول له استبرئها بحيضة؟ فقد علم عدم وطء المشتري لها، فهل يجب الاستبراء؟ لو نظرنا نظرة ظاهرية نعم يجب الاستبراء، لكن عند النظر في الجانب المناسبة نقول لا، فقطعا أن المشتري لم يجامعها فتستبرأ. وضحت المسألة؟ فهاتان مسألتان فقط، وإلا لن تجد مثل هذه المسائل، فقط هذه تمثيل. إذن وصلنا إلى نتيجة أن المقصود قد يحصل يقينا، قد يحصل غالبا، وقد يحصل متساويا، وقد يحصل نادرا، وقد لا يحصل قطعا. خلاص؟ وهذه ترجع إلى المجتهد. فأنا مجتهد، أتوا لي بحكم شرعي، قالوا استخرج العلة، استخرجت العلة، هل ستحصل المصلحة والمفسدة؟ فأنا أنظر، قد تحصل يقينا أو ظنا أو شكا أو إلى آخره. وضحت الفكرة الآن؟ إذن المرجع فيها في النسب إلى المجتهد. الثاني باعتبار المقصود ذاته، باعتبار المقصود نفسه، فننظر في النكاح هل هو ضروري ولا حاجي ولا تحسيني؟ عندي ثلاث: ضرورية وحاجية وتحسينية. الضرورية الكبرى، وتأتي داخلها وتحتها الحاجيات، ثم تأتي تحتها التتمات أو التحسينات أو الكماليات، الأشياء الكمالية. الضروريات الخمس هذه قررها القرآن في سورة الممتحنة وفي غيرها من سور القرآن. الضرورات الخمس هذه متفق عليها عند جميع الشرائع، سواء الإسلامية ولا غير الإسلامية، سواء التي هي على أديان أو غير أديان، يتفقون على حفظ هذه الخمس الضرورات. ثم تحتها الحاجيات، ثم تحتها الكماليات أو التحسينيات. الضروريات هذه إذا لم تحصل هلك المجتمع أو هلك الإنسان واضطرب نظام الكون. الحاجيات لا، يتأثر النظام، يتأثر لكنه لا يهلك، لا يموت، يبقى موجودا. الكماليات فعلى اسمها كمال، إن حصلت فبها وما حصلت فعافية. وضحت المسألة الآن؟ طيب نرجع مرة ثانية. المرتبة الأولى الضروري، آخر سطر في الصفحة، آسف على نسختي، آخر سطر. المرتبة الثانية الحاجي. المرتبة الثالثة التحسيني. نرجع الآن للضروري، وهو ما شرع لحفظ القواعد الخمس، وهي الدين، النفس، العقل، النسل، المال، وبعض العلماء يلحق بها العرض. وهذا الضروري والحاجي والتحسيني تدرس في علم مستقل الآن اسمه علم مقاصد الشريعة، ويمكن يوم من الأيام يعملون لكم الإخوان دورة في المقاصد الشرعية وكيفية التعامل مع مقاصد الشريعة. فنبدأ بالضروري، وهي على مراتب: أعلاها حفظ الدين ولأجله شرع فراغ وقتل المرتد، ثم حفظ النفس ولأجله شرع فراغ، ثم حفظ العقل ولأجله شرع حد وتكمل، ثم حفظ الأنساب ولأجله شرع الحد فيه وشرع اللعان، ثم حفظ المال ولأجله شرع القطع والضمان في المتلفات، ثم حفظ الأعراض ولأجله شرع حد وتكمل الفراغ. أكمل الفراغ. انتهيتم؟ خلاص؟ طيب، أعلاها حفظ الدين ولأجله شرع، من يكمل؟ أيوة يا شيخ، الجهاد، صح، وقتل المرتد. ثم حفظ النفس ولأجله شرع القصاص، ثم حفظ العقل ولأجله شرع حد الخمر،
ثم حفظ الأنساب ولأجله شرع الحد في الزنا وشرع اللعان. ثم حفظ المال ولأجله شرع القطع في السرقة. ثم حفظ الأعراض ولأجله شرع حد القذف. هذه الضرورات ليش؟ الخمس. هذه الضرورات الخمس. في سورة الممتحنة ذكر الضرورات الخمس. حد يذكرنا بالآية؟ أيوة. ها؟ يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أنفسهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله. طيب، ترك فقط حفظ العقل. قدمنا حفظ الدين على حفظ النفس. وهنا تأتي مسألة عند التعارض. لو أن إنسانا أتى به الكفار فقالوا له إما أن تكفر ولا نقتلك، فهل يقدم حفظ الدين ولا حفظ النفس؟ على كلامنا قلنا حفظ الدين مقدم على حفظ النفس، هذا بلا خلاف. نعم يا شيخ، أنت ما جاوبت، أبغى جواب. أما الدليل لا أريده، أنا أريد الجواب. إيش الجواب؟ الحفظ النفس. إذن قدمنا حفظ النفس على حفظ الدين، صح؟ إذن الترتيب اللي هنا غلط. مفروض أن حفظ النفس ثم حفظ الدين. أيوة أنت. يعني نقدم حفظ النفس ولا حفظ الدين؟ حفظ الدين يعني يقدم رقبته يقتلونه ولا يكفر لأجلهم. إذن أنت ترى بحفظ الدين مقدم على حفظ النفس، وأنت ترى حفظ النفس مقدم على حفظ الدين. استدل عليك بدليل وقال لك إلا من يكره وقلبه مطمئن بالإيمان. إيش رأيك في الآية؟ صحيحة؟ وش الحل طيب؟ كيف تجمع؟ نبحث عن ليش؟ الأفضل. طيب جيد. أيوة شيخ. حفظ النفس مقدم على حفظ الدين. في هذه الحالة حفظ النفس مقدم. إذن نقدم حفظ النفس على الدين هنا وخلاص. أيوة شيخ. إيش قلت؟ صح خلاص وضحت. هذا هو الجواب. سمعت الجواب وأشرح لكم جوابه. أصلا رجل قالوا له تقدم إما أن تكفر أو نقتلك، فأعلن بلسان الكفر. هل هو كافر؟ لا زال مسلم. إذن الدين محفوظ. فهنا نقول له لو كفرت بلسانك فأنت مسلم. إذن ما تأثر الدين، لكن أمام خيرين: يكون شجاع ولأجل مصلحة كبرى يقدم نفسه، أو أنه يقدم الدين، فالدين مقدم أصلا والدين ما تأثر. لا. هل الرجل كفر لما أعلن كلمة الكفر أمام هؤلاء الذين اضطروه؟ لا. وضح الفكرة الآن؟ فلا زال مسلما. فلذلك لا تعارض داخل هذه المسألة. الدين باقي والنفس باقية. ايش؟ بس ارفع صوتك. والله ما أدري ايش تقول يا شيخ. تقصد أن إهدار الجزئي من أجل الكلي؟ يمكن تقرب تقول لي يا شيخ. اقرب لأني عشان أسمعك. ألا يدل على إيش؟ من باب المفاضلة في المقاصد الشرعية، من باب إهدار الجزئي في مقابل الحفاظ على الكلي. من باب إهدار الجزئي في المقابل الحفاظ. طيب إيش الجزئي هنا؟ اللي الشخص الواحد. هنا الشخص الواحد كلي نفس. النفس فهو يهدر جزء. إيه بس إحنا لو أهدر الدين بالنسبة له وأهدر جزء من الدين، لكن الدين باقي عند موجود في المجتمع. لكن لو أهدر النفس وهل النفس الواحدة كلي أم أنها النفس البشرية كلي؟ نظري إلى ذاته
وبالنظر إلى دينه يبقى فيها إشكال. على كل حال جزاك الله خير، أحسنت. اللي يظهر لي والله أعلم أن دينه لم يتأثر، فلا تعارض أصلا بين حفظ الدين وحفظ النفس في هذه المسألة. طيب، المرتبة الثانية الحاجي، وهي الوسطى، وهو ما شرع لدفع الحاجة. طبعا التعريف فيه ضعف لأننا أعدنا المعرف في التعريف، هذا خطأ. لكن الذي لو فقده لحصلت له مشقة، مثل الوكالة أو الإجارة، يعني احذف البيع، الإجارة أو الوكالة. الناس في حاجة إلى الوكالة، فلو حرمنا الوكالة ما الذي سيحصل؟ ستحصل مشقة في المجتمع ولا ما تحصل؟ وكذلك الإجارة، لو حرمنا الإجارة فستحصل مشقة في المجتمع، لكن المجتمع يموت؟ لا، ما هو زي البيع. ولذلك في خلاف قوي بين الأصوليين في البيع، هل يلحق بالضروري أو الحاجي. المرتبة الثالثة التحسيني، وهو ما لا يرهق إليه ضرورة ولا حاجة، ولكنها واقعة موقع التزيينات والتحسينات. هذا تعريف الشاطبي في الموافقات. واتباع أحسن المناهج في العبادات والمعاملات، كخصال الفطرة. خصال الفطرة إذا تركها الإنسان هل يموت؟ هل هو ضرورة؟ لا. هل فيه مشقة شديدة عليه؟ لا، لم يقل مظافره، لم يحف شاربه، إلى آخره. واجتناب النجاسات وتحريم المستخبثات. ومن الأمثلة صيانة المرأة عن مباشرة عقد نكاحها بإقامة الولي مباشرة لذلك. لماذا الإسلام أمر بأن يكون للمرأة ولي؟ أسباب كثيرة، أهمها ما ذكرناه هنا. أهم سبب هو ألا تكون المرأة، لو كانت هي التي تباشر العقد لقالوا أنها تتشوف للرجال، ونظر لها المجتمع نظرة سيئة، فحماية للمرأة أن ينظر لها هذه النظرة السيئة جعلت في ظل أب أو أخ أو ولي. ويجب على الولي في الإسلام أن يبحث عن مصلحة من؟ عن مصلحة المرأة لا مصلحته. فإذا بحث عن مصلحة المرأة فله أن يكون وليا. لو كان يريد مصلحته، مثلا يقول لن أزوج إلا غني، لأجل أن يأخذ من فلوسه، نسحب الولاية منه ونسلمها لآخر، لأنه لا يستحق أن يكون وليا. فالولاية لمصلحة المرأة. من أحد أهم الأسباب ألا تتشوف المرأة، ألا ينظر إلى المرأة نظرة سوء بأنها تتشوف للرجال وتتمنى الرجال. فالجواب لأن المرأة لو باشرت عقد نكاحها لكان ذلك منها مشعرا بما لا يليق بالمروءة من غلبة القحة وقلة الحياء وتواقان نفسها إلى الرجال، فمنعت من ذلك حملا للخلق على أحسن المناهج وأجمل السير. ففي كثير من الأحكام الشرعية تجدها ليس فيها ضرورة وليس فيها حاجة، لكنها من باب التحسينات والتزيينات، مثل هذه المسألة. طبعا قد يقول قائل هل فيه يمكن أن نطبقها على مسائل فقهية؟ صعبة. هذه المسألة فقط معرفة الأمور الكليات في شريعتنا فقط، أما إعمالها كمسائل جزئية هذا يصعب. فنقول للمجتهد إذا حددت العلة المناسبة فانظر في أولا حصول المصلحة والمفسدة بقدر ماذا؟ يقينا أو قطعا أو ظنا أو غيره. اثنين، انظر في ذاتها هل هي ضروري أو حاجة وتحسيني، وهنا ينبني قوة المسألة، قوة العلة من ضعفها. التقسيم الثالث المناسب بحسب اعتباره في نظر الشرع وإهداره، إما أن الشرع اعتبرها أو أن الشرع أهدرها أو أن الشرع سكت عنها. إذن عندي يمين الشرع اعتبرها، يسار الشرع أهدرها، وسط الشرع سكت عنها، لا أهدرها ولا اعتبرها. فنأخذ الثلاثة الأمثلة. أولا ما شهد له الشرع بالاعتبار، وينقسم إلى مؤثر وملائم، وأنا لا أريد أن أدخل في المؤثر والملائم فهو باب صعب جدا، يترك لكم كمرحلة ثانية يدرس فيها القياس مرحلة ثانية، وإلا هو من أصعب الأبواب في هذا. وقد ذكر الطوفي صعوبة هذا الباب المؤثر والملائم في كتابه شرح مختصر روضة. نأخذ مثال فقط عليه، وهو الإسكار في الخمر. الإسكار في الخمر اعتبر الشارع الإسكار في الخمر فبنى عليه تحريم الخمر. معتبر في الشرع ولا ما معتبر؟ انتهينا. نبغى المهدر الآن، ما شهد الشرع بإهداره وعدم اعتباره، مثل إيجاب شهرين متتابعين في الظهار
بالنسبة إلى رجل غني وقادر على الصيام، مثلا أمير، ملك، رجل أعمال صاحب ملايين، وظاهر عن زوجته. وأنتم تعرفون في سورة المجادلة أن الظهار 3 مراتب. المرتبة الأولى تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين، هذا بلا خلاف بين العلماء. فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا. فجاءك وقال إنه ظاهر، فماذا تقول له؟ قلت أنت والله هذا الرجل صاحب ملايين، لو قلت له اعتق رقبة، الرقبة ب10,000 8,000، يروح يدفع 10 رقاب، ما هو رقبة واحدة. إذن لن يرعوي، لن يرتدع. تدري الكفارة من باب الارتداع، العلة في الكفارة لنردع ذلك الرجل، ولا نردعه إلا بصيام شهرين متتابعين. فنقول لا تجامع زوجتك حتى تصوم شهرين متتابعين، وكذا أدبته، ما يظاهر بعد ذلك. لكن هل هذه العلة معتبرة في الشرع أم مهدرة في الشرع؟ مهدرة في الشرع، لأنه قدم صيام شهرين متتابعين على إيش؟ على عتق الرقبة، والرجل واجد للمال وواجد الرقبة، فنقول له الشرع رتب في الظهار عتق الرقبة ثم صيام شهرين متتابعين ثم طعام 60 مسكينا. فامشي على ترتيب الشرع. الشرع خالفها، خالف العلة التي ذكرت، وبناء عليه فنقول هذه العلة مهدرة لمخالفتها للشرع، ولأن الشرع قد أهدرها. فإن هذه المصلحة وإن كانت مناسبة فالدليل قد دل على إهدارها، فيقدم الصيام على المعتق، مع أن الآية قدمت العتق، فيقدم الصيام على العتق مع أن الآية قدمت العتق. واضحة المسألة؟ إذن إذا جاءت علة تخالف الشرع، الشرع أهدرها أم لم يهدرها؟ وضحت؟ طيب، نبغى علة الشرع لا اعتبرها ولا اهدرها، هذه اسمها المناسب المرسل، ويسميها بعض الأصوليين المصلحة المرسلة، وهذا باب المصالح المرسلة، باب كبير، مثل جمع الصحابة للقرآن في مصحف واحد، مصلحة ولا ما هي مصلحة؟ إقامة عمر بن الخطاب للدواوين، مصلحة ولا ما هي مصلحة؟ أنظمة إدارة التعليم والمحكمة والشؤون الأمنية والشؤون، هذه كل الأنظمة الإدارية كلها مصلحة. هل موجود في الشرع نظير لها؟ لا. هل موجود في الشرع إهدار لها؟ لا. إذن مصلحة مرسلة. الأنظمة الإدارية وباب الإدارة كلها ينبني على المصالح المرسلة. المناسب المرسل وهو ما لم يشهد له الشرع باعتبار ولا إهدار، ولكنه على سنن المصالح وتتلقاه العقول بالقبول، وهو المصالح المرسلة. باب المصالح المرسلة هذا الباب الكبير، هذا هو. المصالح المرسلة عندما يريد أن يطلق الحكم الشرعي فيها العالم ينظر فيما يتوقعه من مصالح وانتفاء مفاسد. قد تكون هذه المصالح متحققة، وقد تكون موهومة، وقد تكون مظنونة، والكلام في المصالح المرسلة يطول. نعم. إذن نقول التقسيمات 3 باعتبار المجتهد، وباعتبار المقصود الشرعي في ذاته، وباعتبار الشرع. باعتبار المجتهد يقين، ظن، متردد، غالبا لا يحصل، يقينا لا يحصل. باعتبار المقصود الشرعي ذاته فضروري وحاجي تحسيني. باعتبار نظر الشرع معتبر ومهدر ومرسل في الشرع. أحد له سؤال في هذه المسائل باب المناسبة؟ نعم. على العتق الفقه، معنى الآية قدمت العتق. اتضح الآن الإهدار؟ ها؟ ما فهمت شيء. العبارة في صياغتها صحيحة. لا، أنا أتكلم عن العلة المهدرة، الوصف المهدر. الوصف المهدر الملغى هذا أنه يقدم الصيام على العتق، مع أن الآية قدمت العتق. وضحت الفكرة؟ هذا هو الصياغة، الصياغة ما فيها شيء. نعم. هذا السؤال ولا واضح المناسبة؟ هذا باب واسع وأهم الأبواب. الغريب أن ابن قدامة في روضة الناظر ما ذكر هذا المناسب، مع أنه أهم باب في روضة الناظر. هذا شيء غريب، إن كتاب في ضخامة، في عظمة كتاب روضة الناظر، ويفوت هذا الباب الذي هو أهم باب في مقاصد في باب مسالك العلة.
ناتي إلى الدوران، وهو أن يوجد الحكم عند وجود وصف وينعدم عند عدمه. الطرد أن يوجد الوصف عند وجود وصف سكت. الدوران طرد عكس، عند الوجود يوجد وعند العدم يعدم، عند الوجود يوجد وعند العدم يعدم. هذه الطريقة يستخدمها الأطباء ويستخدمها المهندسون ويستخدمها علماء الفيزياء والكيمياء والأحياء وغيرها من العلوم الطبيعية، وذكرتها لكم عندكم في السطر الأخير من الدوران أن أنجع طريقة في إثبات النظريات العلمية يستخدمون فيها التجربة في المختبرات. ماذا يصنع؟ لأجل أن يحدد النوع المؤثر في العلاج، فمثلا يجدون مثلا مادة طبيعية نبات أو نحوه، يجدون أن فلان استفاد منه وعوفي، كان مريض بالسكر بالضغط إلى آخره فاستخدم نبات معين فعوفي. يقومون يعملون دراسة على إيش؟ على هذا النبات، فطلع لهم أن في هذا النبات 4 مواد. خلاص، يقومون ايش يسوون؟ ياتون بال4 المواد يعالجون بها فلان، رسل ما شاء الله. طيب أي مادة في ال4؟ ياتون مرة ثانية ياتون بمريض آخر ويحذفون المادة الأولى ويبقون كم؟ 3. الرجل سلم. معنى المادة الأولى هذه مؤثرة ولا غير مؤثرة؟ غير مؤثرة، يرمونها. ياتون يردون المادة الأولى هذه ويسحبون المادة ليش؟ الثانية. سلم الرجل، سلم تعافى. مؤثرة؟ ما لها دخل. ياتون للمادة الثالثة هي 4 مواد فيدرسون هذه المادة، خلاص فيحذفون هذه المادة ويبقون ال3، ولا الرجل هو ما تغير، لا زال مريض. معناه أن المادة هذه هي ليش؟ لما وجدت العافية، ولما انتفت العافية. يجون يدرسون الرابع فيجدون أن الرجل سلم. إذن أي مادة من مواد ال4 هي المؤثرة في العافية وإيجاد أو الصحة؟ رقم 3، المادة رقم 3. إذن ماذا صنعوهم؟ أوجدوه وأعدموه. فلما وجد الحكم، ولما عدم الحكم. مثل الخمر، وجود الخمرية فيه، إذا وجد سكر الإنسان إذن حرام. سحبوا مادة الخمرية أصبح خل، استخدم الإنسان ما سكر أصبح حلال. إذن يوجد عند الوجود ويعدم عند العدم، مضطرد منعكس. وأنا وضحتها لكم في قضية العلاج بالنباتات. وقد تجتمع صفتان ولا بد منهما، مثلا عندي 4 صفات وجدنا صفتين لا بد منهما تبقى وتخرج صفتين، فنحقق فيها طريقة التجربة، وهذه هي طريقة التجربة الصحيحة التي يجب أن يستخدمها علماء الطبيعة ويستخدمها علماء الفقه. فماذا يصنعون؟ يأخذون العلة، وجد الحكم، عدم الحكم، نأخذ النجاسة. وقعت النجاسة على ثوب، ماذا يجب علينا؟ غسل الثوب لتذهب النجاسة. المرأة أخذت الثوب، طلعت فوق السطح، علقت الثوب على الحبل ولا غسلته، قالت بعدين بغسله. خلاص، جاء المطر فنزل فغسل ماذا؟ النجاسة فذهبت، أو ذهبت مع الشمس كلية، فجينا نبحث عن النجاسة ما وجدناها، هل نغسل الثوب؟ انتهى. فلما وجدت النجاسة وجد الحكم بوجوب غسل الثوب، ولما زالت النجاسة زال الحكم. عرفتوا الآن إيش معنى الوجود والعدم؟ إذن الدوران، إذا وجد الوصف وجد الحكم، وإذا انتفى الوصف انتفى الحكم. هنا هذا الدوران جعل بعض العلماء الأصول يقول يا ولد ما هو صحيح هذا التعليل. قلنا ليه؟ قالوا شيء غير منصوص عليه. قلنا يا سلام، يعني عقلي؟ قالوا نعم مسلك عقلي. طيب هل هو مناسب؟ لا. هل في مصلحة ودفع مفسدة؟ لا، إنما هو أمارة على وجود الحكم. وجد الوصف وجد مع الحكم، انتفى الوصف انتفى مع الحكم. لكن هل هناك حكمة من ورائه؟
هل هناك دفع مصلحة، إيجاد مصلحة ودفع مفسدة؟ لا. قالوا إذن هذا الوصف تابع للحكم رايح جاي معه لكنه غير مؤثر، فجاءوا قالوا ما الدوران غير مقبول. والصحيح أن الدوران مقبول. من يكمل؟ الدوران مقبول كمسلك من مسالك العلة ظنا وليس قطعا، لأننا نتصور أن الحكمة موجودة فيه لكننا ما عرفناها. الظن موجود فيه العلة لكننا ما عرفناها، بس هذا الفرق. أحد له سؤال في الدوران؟ أيوة شيخ. الصبر والتقسيم، الدوران وصف واحد، خلاص. الدوران تجد مثلا زي النجاسة وصف واحد، فلما وجد الحكم وجدنا النجاسة وجب إزالتها، لما ارتفعت النجاسة ارتفع الحكم. الصبر والتقسيم لا بد أن تأتي بمجموعة أوصاف حاصرة. الدوران لم نذكر إلا وصف واحد ولم نحصر الأوصاف. الصبر والتقسيم احصر الأوصاف، هذا الفرق. لا بيجيك مشكلة تخريج المناط بعد قليل. نعم يا شيخ. الوصف الطردي هو الثلاثة الأوصاف اللي في النبات. لما وجد الوصف وجد الحكم، لما عدم الوصف وجد الحكم، فالحكم باقي. إذن لم يكن فهو علة طردية فقط. طيب هل يتحقق أو ينبني عليه الأحكام؟ لا. مثلا زي ما نقول الأمة، السواد والبياض، الطول والقصر، هل هي أوصاف موجودة لكنها غير مؤثرة، فلو انتفت ما تأثر الحكم. ولذلك الصحيح من أقوال أهل العلم، وهذا قول غالب الجماهير العلماء، أن الطرد ليس بوصف مؤثر. ها؟ كيف؟ الطرد هذا هو الطرد غير الاضطراد. انتبه لا تخلط المسائل. الاضطراد شيء والطرد شيء. الطرد أن إذا وجد الوصف وجد الحكم فقط، وإذا عدم الوصف قد يوجد الحكم وقد يعدم. الاضطراد هو الاضطراد في جميع الصور التابعة للحكم. مثلا الإسكار يدخل فيه الخمر ويدخل فيه النبيذ ويدخل فيه المخدرات المعاصرة والخمور الكيماوية، ما دام مسكر فهو واضح الآن. تنبيهات. أولا أضرب الاجتهاد في العلة. أضرب الاجتهاد في العلة هذا منهج وطريقة الحنابلة، وهو فعل المجتهد في العلة. واضح الآن؟ أضرب الاجتهاد في العلة يعني فعل المجتهد في العلة. الحنابلة قالوا أضرب الاجتهاد في العلة. أما بقية المذاهب فيقولون مسالك العلة، فيضيفون هذه الثلاث داخل إيش؟ داخل المسالك، مسالك العلة التي درسناها قبل قليل، ويجعلونها من هذا الباب. إلا تحقيق المناط فهذا عمل آخر ليس بقياس. الحنابلة قلدوا فيها الغزالي في المستصفى، ثم انطلقوا بعد ذلك في روضة الناظر وفي غيره والطوفي ووائل كوكب إلى آخره، ويسمونها أضرب الاجتهاد في العلة. فاعتمدنا طريقة الحنابلة فيها وتركنا طريقة الجمهور أو الشافعية الذين كانوا يعتبرونها من المسالك. أضرب الاجتهاد في العلة ثلاثة أنواع. الضرب الأول تحقيق المناط، وهذا قد لا يكون قياسي وقد يكون، وهذا مجمع عليه في كل الشرائع، بل حتى الظاهرية اللي منكرون للقياس يقولون بإيش؟ بتحقيق المناط. إيش تحقيق المناط؟ الخمر علته ماذا؟ الأسكار، نحققها في المخدرات. هل توجد في الفرع ولا ما توجد؟ بس هذا تحقيق المناط. الآن مع التطور الحاصل في هذا الزمن، التطور في الطب، التطور في الهندسة، التطور في العلوم الطبيعية، التطور في الأجهزة، في الإنترنت، في أشياء كثيرة جدا، في تطورات هائلة جدا في القضايا الاقتصادية والمالية. نريد أن نطبق تحقيق المناط. لما ندرس في كتب الفقه نجد في باب الوكالة والإجارة صح ولا لا؟ والعارية والوديعة، ثم نحققه في المسألة المعاصرة. فتحقيقه في المسألة المعاصرة تحقيق في الفرع. يعني باختصار شديد تحقيق المناط هو تنزيل الحكم على الواقعة الذي يستخدمه علماء هذا الزمن في المسائل المعاصرة.
مثل الميت دماغيا، نريد أن نحقق المناط فننزل حكم شرعي على هذا الرجل الميت دماغيا. مثل قضايا كثيرة جدا تتعلق مثلا بوسائل التواصل، فتجد أننا نربطها بأحكام مثلا النكاح عبر الإنترنت. هل يصح أنك تعمل نكاح امرأة زي ما قلت في المغرب وأنت هنا وتريد أن تتزوجها، فيمكن أن تعمل هذا عن طريق الإنترنت، فهل هذا يصح؟ هذا اسمه تحقيق المناط. بعد ما درسنا المسألة عند الفقهاء القدامى نريد أن ننزل الحكم الشرعي فيه على الواقع، هذا هو تنزيل الحكم على الواقع، اسمه تحقيق المناط. وهذا باب كبير جدا ومشكلة كبيرة، وأنا سأشرح لكم بعض الأفكار حول مشكلة تحقيق المناط. اسمعوا معي. وهو أن تكون القاعدة الكلية منصوصا ومتفقا عليها فيجتهد في تحقيقها في الفرع، كوجوب المثل من النعم في جزاء الصيد. الصحابة قالوا إذا قتل حمامة فالفدية شاة. أي نوع من أنواع الشياه؟ اختيار شاة وتحديد الشاة، هذا اسمه تحقيق المناط. المفتي يوم أفتى قال تختار كذا. فتحقيق مثلا قتل نعامة، بدنة، صح ولا لا؟ أي بدنة ولا بدنة قريبة من النعامة، فيكون هذا تحقيق المناط. الثاني وجوب نفقة الزوجة، ونفقة الزوجة واجبة على الزوج. هل نختلف في هذا؟ طيب المرأة بتستغل الفرصة وهات ذهب وهات تمشيات وهات إلى آخره وملابس، كل أسبوع تأخذ لها فستان، سالفة. طيب نريد أن نحقق الحكم في فلانة. عندنا امرأة زوجها غني وهي غنية، وامرأة زوجها فقير وهي فقيرة، فنريد أن نحقق الحكم بوجوب نفقة الزوجة. كيف نصنع؟ للغنية نفقة معينة وللفقيرة نفقة معينة. كيف نحقق هذا في الفرع في الأفراد اللي أمامي؟ اسمه تحقيق المناط. فآتي أقول أما هذه المرأة الغنية 4 ثياب في السنة، وما هذه المرأة الفقيرة 2 ثوب في السنة. مثلا المرأة الغنية ثوبها لا ينزل عن 500 ريال، المرأة الفقيرة لا يتعدى 200 ريال. لماذا؟ بحسبه، فهي راجعة إلى حسب غنى الزوج وإيش وفقره، وكذلك الزوجة. فيجتهد في البقرة مثلا بأنها مثل الحمار الوحشي، ويجتهد في القدر الكافي في نفقة الزوجة. هذه وضحتها لكم. طيب من الذي يحقق المناط؟ هل هو المفتي أم المستفتي العامي؟ ثاني عامي مسكين على نياته، وجاني قال لي يا شيخ أنا في رمضان أخرج زكاتي، وزكاتي السنة ذي مبلغ وقدره خلونا نقول 5000 ريال، لكن ترى بنت عمي متزوجة وعندها أولاد وحالتها حالة وإلى آخره. أنا أعرف بنت عمه، أنا ما أعرفه هو علشان أعرف بنت عمه، صح ولا لا؟ فهل أستطيع أن أحكم أنا بنت عمه فقيرة ومسكين؟ الله عز وجل يقول إنما الصدقات للفقراء والمساكين. من هو الذي يحكم من بنت عمه فقيرة ومسكين؟ المستفتي نفسه. إذن من الذي يحقق الفقر في بنت عمه؟ المستفتي العامي. فتحقيق الحكم في الواقعة هذا عمل من؟ عمل المستفتي، وقد يكون عمل المفتي. ففي الحج مسائل كثيرة جدا يتدخل مفتي يقول سووا كذا. وضحت المسألة؟ أعطيكم مثال آخر. كفارة اليمين مخير بين 3 أشياء: إطعام 10 مساكين أو كسوتهم أو تحرير رقبة. إذا جاك واحد يستفتيك وأنت تعرف حالته، إيش تقول له؟ تقول أطعم 10 مساكين. ليش ما تقول له أو اكسهم أو حرر رقبة؟ إذن هذا دور من؟ المفتي. اختار له واحدة من الأحكام، ما قال اكسوا 10 مساكين، والكسوة كاملة، ثوب وغترة وطاقية وملابس داخلية. طيب وعليك الحساب كم يطلع عليه؟ حوالي 2000-3000 ريال. هذا غني لو جاني يمكن أقول له أحقق المناط فيه وأقول له اكسوا 10 مساكين، لمن عنده قدرة تكسون ب2000-3000 ريال. لكن هذا يلا 70 ريال. حتى أحيانا تقول له ترى يمكن تكلف إطعام 10 مساكين 70 ريال، قال أقول لك والله ظن إني بصوم، ما عنده 70 ريال. وضحت الفكرة؟ فمن الذي يحقق المناط؟ قد يكون الذي يحقق المناط المفتي في مسائل، وهذا دور المفتي، يقول أنا أقدر أحقق المناط. وقد يكون الذي يحقق المناط المستفتي. فناتي نقول لك ادرس حالة، قال والله ولد خالي قصته كذا وكذا وكذا، أو أخوي طالب في الجامعة ونبغى نعطيه الزكاة. فأنت الآن تقول له
أنت ما تقدر تقول له عطني وصف كامل لحالة أخيك، يمكن يكذب، فتقول له لا، إن كان أخوك فقير أو مسكين أعطه. قال كيف أحدد أنه فقير ومسكين؟ هذا دورك، أنت الذي تحقق هل هو فقير أو مسكين، عطه. ما تستطيع أن تحقق لا تعطي. إذا من الذي يحقق المناط؟ قد يكون المفتي والمستفتي. فقلت وتحقيق المناط هذا قد يقع من المجتهد لمعاونة المستفتي، وقد يطلب ذلك من المستفتي. وذكرت مثال تحديد من هو الفقير والمسكين وهكذا. من الذي يحدد ذلك؟ المستفتي. لأني والله أنا أسافر إلى ديرتهم علشان أروح أشوف وأعمل دراسة متكاملة على بنت عمه ولا ولد خاله ولا مدري من، علشان أحكم على أن ولد خالك ولا بنت عمك أنهم فقراء. هذا منطق. إذا من الذي يحكم؟ هو الذي يحقق المناط. صلي قائما فإن لم تستطع فقاعدا. جاءني واحد يستفتيني، قلت له صلي قائما، قال ما أقدر، صل قاعدا. من هو الذي يعرف أنه مستطيع وغير مستطيع؟ المستفتي المصلي. ما هو أنا ما لي دخل، أنا أحملك المسؤولية. أنت إن كنت تستطيع صل قائما، إن كنت لا تستطيع صل جالسا. قال كيف أعرف أني مستطيع وغير مستطيع؟ دريت؟ ما أعرف، صح ولا لا؟ من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. إيش معنى فإن لم يستطع هنا؟ ترجع في تحقيق المناط إلى كل شخص الحالة. أنا ما أستطيع لكن أنت تستطيع. تستطيع أن تذهب وتنكر المنكر بلسانك أو بيدك أو نحوه، لكن أنا ما أستطيع. إذن الاستطاعة هنا قضية نفسية يحقق مناطها من؟ المستفتي. فقد يكون المفتي وقد يكون المستفتي. وتحقيق مناط الاستطاعة من عدمه مرجعه للمستفتي. اذكروا لي أمثلة. أيوة تفضل. الاستطاعة كذلك في الحج. أحسنت. غيرها ما في ذهنكم شيء؟ أيوة تفضل أنت اللي وراء. تنزيل الحكم الشرعي على واقع. الحكم الشرعي في القرآن صح؟ في السنة. خلاص أنا أشيله وأحطه على فلان، هذا اسمه تحقيق المناط. المناط يعني العلة أو الوصف. أوضح لك أكثر. الله عز وجل يقول في القرآن إنما الصدقات للفقراء والمساكين، صح؟ طيب صاحبي هذا فقير ولا مسكين؟ ما أدري. إذن أنا أحقق هل صاحبي فقير ولا مسكين. الشرع أعطاني النظرية، كلام نظري، ما أعطاني فلان إنه فقير. هل ورد في القرآن أن محمد بن علي فقير؟ ما ورد في القرآن، صح ولا لا؟ إذن من الذي يحقق هذا؟ أنا. هذا اسمه تحقيق المناط. وضحت؟ نعم. أيوة تفضل شيخ. عطية الأبناء أو حسب حاجة الأبناء. أحسنت. أيوة شيخ. كثير من مسائل الطلاق المرجع فيها إلى المستفتي، ولذلك ماذا يصنع المفتي؟ يجيب المستفتي ويجيب زوجته، صح ولا لا؟ ويبدأ يسألهم حتى يحقق المناط. جميل. نعم. خذي ما يكفيك ولدك بالمعروف. إيش المعروف؟ قال بما يتعارف عليه الناس. طيب كم مقدار هند بنت عتبة؟ كم مقدار أولادها؟ ففي هذه الحالة هذا تحقيق المناط. وكذلك المسائل المعاصرة. نعم. المريض مرضا يرجى بروه لا يرجى بروه. مقدار المرض الذي تفطر به في الصيام. في مسائل كثيرة، مسائل بالعشرات. غالب الشريعة أصلا هو تحقيق مناط. الشريعة أنت تصلي العصر، تحقيق مناط. نعم يا شيخ. زكاة شو يقول؟ إيش قال يا شيخ؟ زكاة المال الموروث كيف يجي تحقيق المناط فيها؟ توزيع التركة نفسه أحيانا، لكن المسألة تتعلق مثلا بالتقدير وتثمين الأراضي وهذه الأشياء يتعلق بتحقيق المناط. جميل. أحسنتم. الضرب الثاني تنقيح المناط. تنقيح المناط وهو تهذيب العلة وتصفيتها بإلغاء ما لا يصلح للتعليل واعتبار الصالح له. إيش الفكرة؟ جاءتني قصة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، خلاص أنا أبغى أعرف النبي صلى الله عليه وسلم حكم بالحكم هذا على أي وصف. جيت أدرس القصة فطلع فيها 6 أوصاف، فأي وصف ثم حكم النبي صلى الله عليه وسلم عن رجل، فأي حكم يلحق بالوصف. واضح الآن؟
إذن تنقيح المناط يتميز بشيئين. الشيء الأول أنه وارد في النص الشرعي، الأوصاف واردة في النص الشرعي، ما جبتها من جيبي. في الصبر والتقسيم جبتها من جيبي، فهمتوا الآن؟ في الصبر والتقسيم أتيت بها من عندي، لكن في تنقيح المناط الأوصاف موجودة في النص، فبدأت مسكت النص، مسكت القصة، الوصف الأول، الوصف الثاني، الوصف الثالث، الوصف الرابع، الوصف الخامس، خلاص، ثم عملت عليها دراسة فأخرجتها كلها وأبقيت الحكم النبي صلى الله عليه وسلم على أي وصف منها. مثل ذاك الرجل الأعرابي اللي جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم يضرب صدره ويلطم وجهه وينتف شعره. أعرابي جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم يضرب وجهه ويلطم صدره، يلطم وجهه ويضرب صدره وينتف شعره، وقال يا رسول الله هلكت وأهلكت. قال وما أهلكك؟ قال وقعت على زوجتي نهار رمضان. قال أعتق رقبة. الحكم صدر ولا ما صدر؟ طيب هل صدر لأنه أعرابي؟ هذا وصف الأول. منين جبت الوصف الأعرابي؟ من النص، هل من القصة. هل صدر الحكم لأجل أنه يضرب صدره، يلطم وجهه، ينتف شعره؟ لا. وقع على زوجته نهار رمضان؟ نعم. هذه الأوصاف من أين أتيت بها؟ من النص. هذا تنقيح المناط. تنقيح المناط، أنقح النص فأخرج وأهذب الأشياء التي لا دخل لها في الحكم الشرعي، وأبقي الوصف الذي ذكره الرجل فاستحق عليه الحكم الشرعي، وهو أنه وقع زوجته نهار رمضان. قلت ومثاله قصة الأعرابي المجامع في نهار رمضان، ففي بعض رواياته أنه جاء يضرب صدره وينتف شعره ويقول هلكت ووقعت أهلي في نهار رمضان. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم اعتق رقبه. فكونه أعرابيا، كونه يضرب صدره، ينتف شعره، وكون الموطوءة زوجته مثلا، كل أوصاف لا تصلح للعلية، فتلغى تنقيحا للعلة، أي تصفية لها عند الاختلاط بما ليس بصالح، ويبقى العلة المؤثرة وهو الجماع نهار رمضان. إذن تنقيح المناط يتميز بماذا؟ أقولوا بأن الأوصاف موجودة في النص، خلاص، لأن تخريج المناط الأوصاف ليست موجودة في النص، أنا استنبطها. خذوا مثال آخر. تجمع الطرق. حديث عائشة رضي الله عنها في قصة بريرة، فالنبي صلى الله عليه وسلم حكم فقال ماذا؟ خذيها واشترطي لهم الولاء فإنما الولاء لمن اعتق. نستطيع من القصة هذه أن نخرج عدة أوصاف ثم نحدد الوصف المناسب والحكم المتابع له. القصة اللي بعدها في قصة حويصة ومحيصة ابني مسعود مع عبد الله بن سهل الذي قتله يهود خيبر، حصلت القسامة. هنا في هذا النص أوصاف كثيرة جدا. القسامة لماذا؟ فتبحث تذكر الأوصاف كلها ثم تذكر الوصف المناسب للقسامة للحكم. أنا كنت أريدكم أن تشتغلوها، لكن حقيقة الوقت ضاق فلا أريد أن أضيق عليكم كثيرا وننتقل، فادرسوها لوحدكم. استخرج الأوصاف من النص ثم حدد الوصف المناسب، هذا اسمه تنقيح المناط. نعم. ها؟ لو جاء أكثر من وصف يستفاد منه وصف مثلا 10 أوصاف، خلاص 3 أوصاف منها تؤثر في الحكم، خلاص. نعم. نعم سعد. ما أسمعك. إيه اقرب. أحسن الله إليك. ذكرت التنقيح المناط تميز بشيئين. الأول ذكرت التزام المعنى. دريت والله نسيت. ما عاد بقلب ترى. على كل حال هي أوصاف موجودة في النص، تخرج الأوصاف غير المناسبة وتبقي الوصف ليش؟ المناسب. بس هذه هي أهم نقطة، أن تنقيح المناط هي أوصاف في النص، بس اجعلها واحدة. نسيت الآن والله. ها؟ اجعلوها واحد وذيك مشوها، خلاص. نعم. كان في ذهني شيء أريد أن أقوله ونسيته، كما قال أشعب، قالوا لأشعب لماذا لا تحدث وأنت قد جلست مع عكرمة مولى ابن عباس؟ فقال حدثني، قال اجلسوا أحدثكم، فجلسوا وأحضروا أوراقهم وأقلامهم فقالوا حدثنا. فقال أشعب حدثني عكرمة عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم 3 من فعلهن فقد دخل الجنة.
أما الأولى فنسيها ابن عباس، وأما الثانية فنسيها عكرمة، وأما الثالثة فنسيته أنا. طيب، الضرب الثالث تخريج المناط. تخريج المناط أنت تستنبط أوصافا للعلة، فهموا معي، أنت تستنبط أوصافا للعلة ثم تلغي، طبعا ما النص ليس فيه أوصاف، النص صدر فيه الحكم فقط، فتقوم أنت تستخرج 4 أوصاف مثلا، خلاص، تلغي 3 وتثبت الرابع. نعم، المناسب الذي فيه مناسبة ومصلحة ودفع مفسدة، وضحت؟ وهو استخراج العلة بمسلك المناسبة والإخالة بعينه، هو المناسبة، هو باب المناسبة. تخريج المناط هو المناسبة، لكن بقي عندي مشكلة، ما الفرق بين تخريج المناط وتنقيح المناط؟ ما الفرق بين تخريج المناط والسبر والتقسيم؟ خلونا نشوف شوية. قلت أنا مثال التخريج الأطعمة الواردة في حديث الربا من الحنطة والشعير والتمر والملح، ففي هذه الأشياء أوصاف عديدة: كيل، ادخار، اقتيات، طعم. خلاص. مثال آخر على تخريج المناط: العلة من صلاة الغائب. النبي صلى الله عليه وسلم صلى الغائب كما صح عنه في حادثة واحدة، وهي حادثة النجاشي، في الصحيحين أنه نعى النجاشي يوم موته ثم خرج إلى المصلى فصف أصحابه خلفه ثم صلى على النجاشي. طيب، نريد أن نحقق المناط في حكم موجود فنخرج المناط. شوفوا، نريد أن نحققه في شخص فلان من فلان، نبغى نصلي عليه صلاة الغائب. واحد مات في الرياض، خلاص، نبغى نصلي عليه احنا في أبها هنا صلاة ليش؟ الغائب. فرحنا وعملنا دراسة على صلاة الغائب. إيش الأشياء التي تتخيلونها في صلاة الغائب؟ إيش العلل والأوصاف التي تتوقعون؟ لماذا النبي صلى الله عليه وسلم صلى على النجاشي صلاة الغائب؟ مسلم؟ اللي تقولونه بسجله. النجاشي مسلم. ها؟ ملك من الملوك، ملك من الملوك، خدمة الدين، لم يصلى عليه في الحبشة. صلاحه عدله. خلاص، في شيء آخر ولا خلاص؟ طيب خلاص، يكفي. لم يصلى عليه في الحبشة، بعده عن بلاد المسلمين، كونه وراء البحار. خلاص، كم طلع الآن؟ 7. ها؟ طيب، نبدأ الآن ندرس. هذا هو تخريج المناط. هل هذه العلة الموجودة في نص النجاشي؟ إذا ما هو تنقيح مناط، صح؟ نحن نريد أن نحققها في فلان بن فلان، ونريد أن نصلي عليه صلاة الغائب، وأنصحكم لا تصلون على أحد صلاة الغائب. تعرفون ليه؟ لو مات واحد من أهل المسجد هذا من إخوانهم في تبوك، فالإمام جزاه الله خير مجاملة قال خلونا نصلي عليه صلاة الغائب، لأنهم صلوا عليه في تبوك، صلوا عليه صلاة الغائب. بعدين مات واحد ثاني، ناس عاديين ما هم معروفين عند الإمام من أهل المسجد في عرعر، مات لهم ولد هناك وطنش، ما صلى عليهم صلاة الغائب، تصير مشكلة ولا لا؟ طيب لو صلى عليهم، جاملهم وصلى عليهم، يجي الثالث مات في طريب صح ولا لا؟ والرابع مات في الحرب، قصة تصير سالفة. لذلك لا تصلي على حد صلاة الغائب وريح بالك. طيب نبدأ نمسكها واحدة واحدة. مسلم، طيب في مسلمين ماتوا كثير وما صلينا عليهم صلاة الغائب، كل يوم يموت مسلمين ولا نصلي عليهم صلاة الغائب. فهل هذه علة ولا وسط طردي؟ وسط طردي، صح ولا لا؟ مع السلامة. ملك من الملوك، خلاص، ملك من الملوك. طيب هل يصلى عليه كونه ملك من الملوك؟ طيب مات أبو بكر وهو خليفة، ومات عمر خليفة، ومات عثمان خليفة، حد صلى عليهم صلاة الغائب؟ خدمة الدين، ما أكثر العلماء والأمراء والدعاة والمصلحون الذين خدموا الدين أكثر من نجاشي، ولا حد صلى عليهم صلاة الغائب. عهد الصحابة كم صحابي خدم الدين ومات ولا حد صلى عليه صلاة الغائب؟ كثير ولا ما هو كثير؟
مثل ابن عمر ومثل ابن عباس، كثير خدموا الدين، أبو هريرة، عائشة إلى آخره. لأنه لم يصلى عليه في بلاده في الحبشة، فصلى عليه النبي صلى الله عليه وسلم. يعني لو مات واحد لم يصلى عليه، نصلي عليه صلاة الغائب؟ طيب هل وجد في عهد النبي صلى الله عليه وسلم مات ناس ولم يصلى عليهم صلاة الغائب؟ نعم، خبيب بن عدي، وزيد بن أم عمارة قتلها مسيلمة الكذاب، وغيرهم وغيرهم وغيرهم، وزيد بن الدثنة، وماتوا في مكة ولم يصلى عليهم، ومع ذلك ما صلى عليهم الصحابة صلاة الغائب لصلاحه. كل يوم يصلي صلاة الغائب. في ناس صالحين يموتون كل يوم، علماء وفضلاء لعدله. ايش رايكم؟ بعده عن بلاد المسلمين، في ناس يموتون في امريكا، وناس يموتون في الصين، وناس يموتون في استراليا، كل يوم يصلي صلاة الغائب. ايش رايكم؟ ها؟ لا نريد ان ندرس الان. انا قاعد اشتغل على تخريج المناط، انا اريد ان احقق المسألة، انا اريد ان ادرس. طيب في حل. ايوه انت، ايوه شيخ. تخصيص ايش؟ خصوصية النجاشي، فيكون خاص بالنجاشي. ها؟ اذن هذه العلل كلها ما تصلح، فيكون خاص بالنجاشي. ممكن لكن النبي صلى الله عليه وسلم جاب التشريع العام. نعم. نسب. قصدك تجمع ثنتين وراء بعض؟ تجمع كونه ملك من الملوك خدمة الدين ولم يصلى عليه، نجمع الثلاث ونصلي عليه؟ أنا وافق في هذا الرأي، وهذا اللي يظهر لي والله أعلم. المجموع، وهذا اسمه تعدد العلل عند الأصوليين، أو العلة المركبة، يسميها الأصوليون التعليل بعلتين. طيب، قلت أنا العلة من صلاة الغائب تحتمل لأنه كان صاحب ملك، أو لأنه خدم الدين، أو لأنه لم يصلي عليه أحد، وتحتمل الجميع من باب تعدد العلل أو البعض، ثم يأتي الترجيح. إذن الآن عملت لكم أمامكم دراسة في تخريج المناط. واضحة المسألة ما واضحة؟ طيب، ما الفرق بين تخريج المناط والصبر التقسيم؟ وما الفرق بين تخريج المناط وتنقيح المناط؟ اقرأوها واعطوني ماذا فهمتم. خلاص؟ ما الفرق بين تخريج المناط والصبر التقسيم؟ ايوه انت. يحصر جميع العلل. تخريج واحدة علي. تخريج المناط ايش؟ يخرج جميع العلل الموجودة. أول شيء يذكر جميع العلل، صح؟ وبعدين وين في البقية؟ بخلاف الصبر والتقسيم ينفي البقية ويثبت واحد، بينما الصبر والتقسيم ينفي البقية فيبقى واحد ما يدرسه. صح، كلامه صح. تخريج المناط يحصر العلل، هذه كلها علل، يقوم ينفي العلة هذه وينفي العلة هذه وينفي العلة هذه وينفي العلة هذه وهذه، خلاص؟ فتبقى هذه العلة فيثبتها هذا ويربطها بالمناسبة اللي تحقيق المصالح ودرء المفاسد. بينما الصبر والتقسيم إذا نفى هذه كلها ثبت هذا بدون إثبات. فهمت الفرق الآن؟ هذا هو الفرق بين الصبر والتقسيم وتخريج المناط. هم يتفقون في هذا كله إلا في حاجة واحدة، أن العلة الصحيحة في تخريج المناط أثبتها بالدليل، وفي الصبر والتقسيم لا تثبتها، فهي أكيد هي العلة الباقية. قلت تخريج المناط يستنبط العلل في النص ويحصرها ثم ينفيها ويثبت صحة أحدها ومناسبتها، بينما الصبر والتقسيم يصبر العلل ثم ينفيها كلها
ويبقي واحدا منها هو العلة من غير أن يثبت أنه العلة. واضح الفرق الآن؟ تفضل. الفرق بين تخريج المناط وتنقيح المناط. أيوة. تنقيح المناط ينقح الأوصاف التي يجدها في نفس النص الموجودة في النص في القصة يبدأ يخرجها وصف وصف. تخريج المناط يعني هو اللي يستنبط أوصاف العلم. أيوة، يستنبط أوصاف ثم ينفيها ويثبت واحد. صح. إذا الفرق بين تنقيح المناط وتخريج المناط أن تخريج المناط هذا جهد المجتهد، وتنقيح المناط أوصاف في النص. هذا الفرق. أحد له سؤال في الفروق الثلاثة؟ أضرب الاجتهاد في العلة، تخريج المناط، تنقيح المناط، تحقيق المناط. هذا له سؤال ولا واضحة؟ يا شيخ ارفع صوتك. التحقيق أهمها وهو أوسعها. يقول التحقيق المناط كعمل مجتهد يتأخر عن تنقيح المناط وتخريج المناط في الرتبة، فلماذا لا نؤخره لأجل ذلك؟ ما أدري، هم قدموه الأصوليون وأظنهم قدموا لأهميته فقط لا لقضية ترتيبه المنطقي. ننتقل الآن إلى أنواع القياس. خلاص انتهينا، انتهى القياس، بس الآن أشياء نظرية ومنها أنواع القياس. أولا قياس العلة، وهو ما صرح فيه بالعلة. العلة موجودة في النص فيكون الجامع هو العلة. ثم ذكرت لكم المثال، نزلوا المثال في الجدول. خلاص انتهيتوا. الأصل الخمر، صح ولا لا؟ والفرع النبيذ، وحكم الأصل التحريم، والعلة الإسكار مع النشوة. وهذا رأي بعض أهل العلم، يرون أن الإسكار، أن علة الخمر هو الإسكار مع النشوة واللذة والطرب، ونظهر لنا هذا هو الراجح. ولذلك لا يسمى البنج خمرا ولا يأخذ أحكام الخمر، يأخذ أحكام تعزيرية فقط، لأن البنج يحصل فيه الإسكار وهو ذهاب العقل، لكن لا يحصل معه نشوة ولذة وطرب. وكذلك الغرى وهذه الأشياء التي يستخدمها بعض الناس. ننتقل لمثال آخر. قال تعالى: قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا أهم الأدلة، من أهم الأدلة في إثبات القياس. الأصل من قبلكم هم، الفرع أنتم، العلة الجامعة قال فانظر كيف كان عاقبة ايش؟ المكذبين. وصف ولا ما وصف؟ هذا وصف بداية الإيماء والتنبيه. الحكم الهلك. واضح المسألة؟ شو عندك يا شيخ؟ التكذيب، انظر كيف كان عاقبة المكذبين، موجودة في السؤال. طيب، إن وجدنا العلة قسنا قياس العلة، وإن لم نجد العلة قسنا قياس الدلالة. فهمتوا الفرق؟ إن وجدنا العلة قسنا قياس إيش؟ علة، وإن لم نجد العلة حمنا حول العلة، اسمه قياس الإيش؟ الدلالة. قد لا أستطيع أن أعبر بلساني عن حقيقة العلة لضعفي، أنا إنسان بسيط مسكين أنا، فما أستطيع أن أعبر عن العلة، فأحوم حول العلة فأذكر ما يشوب العلة ويدل عليها، إما بلازم أو أثر أو حكم. فنأخذ أول شيء ما جمع فيه بين الأصل والفرع بلازم العلة، وهي قياس النبيذ على الخمر في الحرمة بجامع الرائحة المشتدة في كل. الاشتداد، وذكرت لكم القذف بالزبد، هذا واضح في فكرة ليش أنه يدل على الخمرية. فوجود هذه الرائحة المشتدة ليست هي العلة، لكني ما أعرف أنا أن العلة الإسكار،
ما أعرف، فاعتمد لازم العلة. فإذا حصلت الرائحة المشتدة حصل الخمر، ولذلك يعرفون السكران برائحته. سجلوها. قد لا يكون بلازم العلة، قد يكون بأثر العلة، الأثر التابع للعلة. أنا ما أعرف أن العلة الإسكار، لكن أعرف أثرها وهو الإثم. مثال الجمع بينهما بأثر العلة: قياس القتل بالمثقل على القتل بالمحدد في وجوب القصاص بجامع الإثم في كل، حيث إنه أثر العلة التي هي القتل العمد العدوان وهو لازم شرعي. الأصل شو؟ القتل بالليش؟ بالمحدد، اكتبوها. الفرع تحت القتل بيش؟ بالمثقل. الحكم القصاص، الحكم الشوة القصاص. العلة الجامعة الأثر، الإثم، الذنب، وهذا جنس. هنا الحكم جنس وليس نوع. ومثال الجمع بينهما بحكم العلة: الحكم بحياة شعر رأس المرأة قياسا على سائر أجزاء بدنها كاليد والرجل بجامع الحلية بالنكاح والحرمة بالطلاق. لو قال رجل يدك طالق، تطلق زوجته؟ نعم. لو قال شعرك طالق، تطلق زوجته؟ نعم. واضح الآن؟ فنحرمها عليه. أو زوجتك يد ابنتي، أعطيتك يد ابنتي أو شعر ابنتي، فنكتب الأصل هو سائر أجزاء بدنها كاليد والرجل. الفرع الشعر، شعر رأس المرأة. الحكم الحلية بالنكاح والحرمة بالطلاق. العلة يمكن أن تكتب كونها أجزاء للمرأة أو فيها حياة أو نحوها. لا أضبط العلة الآن. ننتقل ثالثا لقياس الشبه، نكتفي بالمثال السابق وننتقل إلى قياس الشبه. القياس قياس علة دلالة شبه. قياس الشبه اعلموا أنه من أهم أنواع القياس وأخطرها، وكثير من طلبة العلم لا يتقن قياس الشبه فيتورط في مسائل فقهية. قياس الشبه هو أنا أحاس فيه، أنا كمجتهد وفقيه حاس فيه علة بس ماني عارف أصفها بلساني، ماني عارف أكتبها بقلمي. فالعلة أنا متأكد أن فيه علة لكن ماني عارف، ما عرفت أصفها. طيب لماذا هذا الباب مهم؟ مع أن فيه إشكال موجود، هذا هو الإشكال أمامكم. لماذا هذا الباب مهم؟ لأن أكثر من 50% من الأقيسة الموجودة في كتب الفقهاء قياس شبه. غالب أقيسة الفقهاء كما قال الغزالي قياس شبه، فهم يعتمدون قياس الشبه بكثرة، ونحن في حياتنا نستخدم قياس الشبه بكثرة. وفي الفقه إذا درسنا الفقه نستخدم قياس الشبه، ما نستخدم قياس العلة. الآن مثلا شرع من قبلنا شرع لنا، فنأتي لأحكام عهد إبراهيم عليه السلام ويعقوب عليه السلام ويوسف وموسى وعيسى ويحيى وزكريا وغيرها، ونجد عندهم أحكام فقهية. فنأتي فنقيس أمة محمد على أمة بني إسرائيل أو على موسى وعيسى وإبراهيم وهود وصالح. هذا قياس إيش؟ شبه، لكن لأني لا أدرك العلة، أنا ماني مدرك العلة. فقياس الشبه هو أنك لا تدرك العلة لكنك مؤمن أن العلة موجودة، فتسميها قياس شبه. قلت وهو الجمع بين الأصل والفرع بما لا يناسب ولكن يوهم المناسبة من غير اطلاع عليها على المناسبة. تذكرون أول صفحة 2، ارجعوا لي صفحة 2. الإبل قلنا قال النبي صلى الله عليه وسلم هل لك من إبل؟ قال نعم. قال ما ألوانها؟ قال حمر. قال هل فيها من أورق؟ قال نعم. قال ولما؟ قال لعله نزع عرق. ما المناسبة في هذا؟ ما نقدر نصف المناسبة، لكن قياس شبه. شبه النبي صلى الله عليه وسلم اختلاف الألوان في بني آدم باختلاف الألوان في الإبل. العلة
ما هي واضحة. هذا اسمه قياس إيش؟ شبه. شبه إيش؟ الشبه نوعان. ارجعوا معي إلى صفحة 15. قياس الشبه وهو الجمع بين الأصل والفرع بما لا يناسب ولكن يوهم المناسبة من غير اطلاع عليها. يعني صعب إني أعرف المناسبة لكني أحس فيه مناسبة. وهو نوعان: شبه صوري وهذا هو القوي، وذكرنا عليه الحديث اللي في صفحة 2، يمكن تعلقون أردتم. 2: كإلحاق الخيل بالبغال في الأكل. الذين حرموا الخيل، حرموا أكل لحم الخيل، قاسوها على البغال. قال تعالى: والخيل والبغال والحميرة لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. فقاسوا الخيل على البغال بجامع الصورة. طيب ما العلة؟ ما المناسبة؟ ما المصلحة؟ ما المفسدة؟ ما في شيء، لكني حاسب في مصلحة فبنيت الحكم، فيكون الخيل فرع ولا أصل؟ فرع. والبغال أصل، وحكم الأصل التحريم، فيقع في الفرع. نحرم الفرع وكما نحرم الأصل. هذا على مذهب من قال بتحريم أكل لحم الخيل، ولا الصحيح أنه يجوز أكل لحمها. أما العلة فوالله ما قدرت أصيغ علة. تقدرون تصيغوا لي علة وتكون العلة مناسبة؟ ما تقدر. إذن ألحقتها بها شبها صوريا. هذا هو قياس الشبه. الشبه الثاني الشبه الحكمي: إلحاق النكاح بالبيع بجامع أن كليهما عقد. سجلوا الأصل والفرع والعلة يلا والحكم. طبعا العلة اكتب شبه حكمي. النكاح هو الفرع والبيع هو الأصل، صح ولا لا؟ والحكم الجواز. العلة عقد. طيب عقد وش المناسبة؟ ما في شيء واضح. فكر، ما فكرت ما تجد شيء. هي عقد وخلاص، أشبهه في عقد، في كون عقد بس. أين العلة؟ ما فيه. فلذلك هذا اسمه قياس شبه. ولا ننتقل إلى قياس الشبه إلا إذا انتفت العلة، وإلا في العلة هي الأصل، ولا يشترط في الشبه المناسبة. لكن الشبه هنا شبه حكمي. النكاح يشبه صورته، تشبه صورته صورة البيع؟ لا، لكن حكمه يشبه حكم البيع. والعقد جانب حكمي وليس جانب صوري. واضح الفرق الآن؟ فهذا الشبه حكمي. فهناك شبه صوري وشبه ايش؟ حكمي. الشبه الصوري أقوى من الشبه ليش؟ الحكمي، ولذلك قدمت لكم الشبه الصوري على الشبه الحكمي. في حديث لعله نزعه عرق قلنا الشبه ايش؟ صوري. واضح الآن؟ طيب بعدها في تفريعة من قياس الشبه، وهذا باب جميل جدا اسمه باب قياس غلبة الأشباه. غلبة الأشباه. بعض العلماء يفسر قياس الشبه بأن قياس غلبة الأشباه، وبعض العلماء يفصل فيجعل قياس الشبه شيئا وغلبة الأشباه شيئا آخر. وهذا هو الصحيح، أن الشبه نوعان: صوري وحكمي، انتهينا منه. وأن غلبة الأشباه لا. طيب إيش هو غلبة الأشباه؟ تردد فرع بين أصلين فيلحق بأقربهما شبها. واضح فكرته؟ تردد فرع بين أصلين فيلحق بأغلبهما شبها. مثل العبد في زمان يمكن الآن ما أصبحنا نستدرك فكرة العبد، بينما هم يعرفونها الفقهاء لأنهم يعيشونها. فالعبد هذا الفرع، هذا العبد له أصلان: إما أن نلحقه بالمال وإما أن نلحقه بالحر. فالعبد قد يكون مال حيث أنه يباع ويشترى ويوهب، صح ولا لا؟ العبد يباع ويوهب ويشترى، إذن هو كالمال. والعبد يلحق بالحر في أحكام أخرى اللي هي إيش؟ اللي هي الصلاة، الصيام، الزكاة، الحج. واجبة على العبد ولا ما هي واجبة؟ إذن هو يلحق بالعبد، يلحق بالحر في أحكام ويلحق بالمال في أحكام. طيب فإذا أردنا أن نقيس العبد أن نحكم على العبد في حكم من الأحكام، المرجع فيه إلى إيش؟ إلى الأقرب شبها به، هل هو المال أو الحر؟ أعطيكم مثال يوضح الفكرة. صلاة الجمعة هل واجبة على العبد؟ لا. إن قسنا على الحر واجبة، وإن قسنا على أنه مال ليست واجبة. واضح الآن؟ فنقيسه على أقربهما شبها في الحكم.
طيب صلاة الظهر واجب على العبد؟ نعم. ليه؟ لأن الأقرب إليه لأنه حر. طيب العبد هل من حقه أن يبيع ويشتري؟ نقول لا، والدليل قياسا على المال لأنه أقرب شبها. فقاعدة غلبة الأشباه هذا باب مهم جدا نلحقه بأقربه إيش؟ شبها. سجلوها لي في الجدول الموجود عندكم. لقيتوها؟ أنا رسمت لكم وجعلت الأصل نوعين والفرع نوع واحد. أكملوا الفراغات. خلاص؟ طيب ناتي إلى المال. الأصل الأول المال حكمه يجوز، صح ولا لا؟ يجوز فيه البيع والشراء ونحوه، يجوز البيع والشراء. الفرع العبد، فالعبد يلحق في المال بالمال مثلا في الجواز في بعض المسائل أنه يباع ويشترى ويوهب، علته المالية كونه يباع ويشترى. الحر علته الإنسانية وحكمه أنه لو الحقناه بالحر فإن له فيلحق به في باب العبادات في الصلاة والصيام ونحوها. طيب طبقوا المثال الثاني. المذي هل يلحق بالبول أو المني؟ دعونا نفكر. هل المذي يلحق بالبول أو المني؟ إذن تسجل فوق الأصلين والفرع تحت. ايش سجلتوا الأصل الأول؟ الفرع المذي، انتهينا صح؟ الفرع شو؟ المذي. طيب الأصل الأول البول ولا المني؟ البول. والأصل الثاني المني. خلونا مع البول شوية. الأصل الأول البول، إيش حكمه؟ النجاسة. يا سلام. طيب الأصل الثاني المني وهو طاهر. طيب هل المذي يلحق بالبول فيكون نجسا أو يلحق بالمني فيكون طاهرا؟ نقول يلحق بأقربهما إيش؟ شبها. فهل هو في الشبه الصوري؟ هنا الشبه شبه صوري. في العابد اكتبوا قدامها الشبه حكمي. هنا في المذي والبول والمني الشبه صوري. خلاص؟ فالفرع هل يلحق الآن البول هل يلحق أقربهما شبها أقربه إلى البول أو إلى المني؟ إلى البول أقرب في الصورة، فهو إلى النجاسة أقرب، ولذلك الصحيح أن المذي نجس. أقرب شبها بالبول أو المني؟ فهو أقرب إلى البول فيكون نجسا. هذه فكرتها. نعم يا شيخ. ها؟ العلة الشبه، وأنت تعرف أن الشبه ما تقدر تصوغ لها علة بس. ها؟ ها؟ صورة المذي أقرب في السيلان في صورته من البول، لأن المني غليظ وأبيض فهو مختلف. رابعا اشطبوا سادسا هذا خطأ مطبعي. القياس في معنى الأصل، وهو ما كان بإلغاء الفارق فلا يحتاج إلى التعرض إلى الجامع، وذلك الحاق الضرب بالتأفيف. ها؟ شو يقول؟ مكتوب رابعا سادسا صح؟ اختلفت المذكرة. طيب خلاص اجلس، عرفت الفكرة، اجلس ارتاح. رابعا القياس الجلي. ها؟ أنا أخطأت، هذا التعديل الأخير، التعديل السابق هذا الذي عندكم. طيب ما هي مشكلة، نمشي على طريقتكم. ما كانت العلة فيه منصوصة أو ما كانت العلة فيه منصوصة أو غير منصوصة، غير أن الفارق بين الأصل والفرع مقطوع بنفي تأثيره.
وهو صادق بالقياس الأولي والقياس المساوي. طيب، أو قياس الأولى وقياس المساوي. خليكم معي في نقطة مهمة. تذكرون أمس أتيت لكم بمسألة الحجاب وقلت لكم الأصل زوجات النبي صلى الله عليه وسلم، والفرع من؟ نساء المسلمين، والعلة منصوص عليها ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. العلة منصوص عليها. هذا القياس ايش يسمى؟ قياس جلي واضح، ما يستطيع أي مخالف أن يناقش فيه. أي نعم. ودعوى أنها خاصة بزوجات النبي صلى الله عليه وسلم ينقضها العلة المنصوص عليها، فالعلة المنصوص عليها موجبة للقياس. وضحت هذه المسألة؟ الثاني بنفي الفارق، وهذا واضح في مفهوم الموافقة، سواء كان مفهوم الموافقة أولي أو مساوي، وهذا الصحيح فيه أن مفهوم الموافقة لفظي وليس قياسي، لكن على مذهب من قال أنه قياسي نمشي. كقياس تحريم ضرب الوالدين على تحريم التأفيف بجامع الأذى في كل منهما. سجلوا في الجدول، سجلوا أركان القياس في الجدول. انتهيت؟ سريع أنت، هات. الأصل التأفيف، لأن الله عز وجل يقول فلا تقل لهما أف. نعم. التحريم. الأذى في كل منهما. ممتاز. الأذى والفرع الضرب، فضرب الوالدين أشد من تحريم ايش؟ من الأف. فقد يقول لي ابني أف أو أوه، عبارات يستخدمها الأولاد، صح ولا لا؟ طبعا حرام، حرام بنص القرآن. فما حكم لو مد يده وضرب؟ ايش رايكم؟ هذا أشد ولا ما أشد؟ هل يحتاج أن يستنبط العلة ولا واضحة؟ واضحة. فهذا اسمه مفهوم الموافقة أو القياس الأولي. خلاص؟ قياس أن يكون مسكوت عنه مساوي المنطوق به. ثم ذكرت إحراق مال اليتيم وإغراقه على أكله في الحرمة الثابتة في قوله الآية. سجلوا. انتهيتوا؟ ايوه انت. الاصل اكل مال اليتيم، الفرع احراق مال اليتيم او اغراقه، كلها ائتلاف. ايوه. العله الائتلاف، العله الائتلاف، وحكم الاصل حرام. خلاص انتهينا. واضحه المساله. هذا قياس جلي. هل يستطيع ان الانسان يقول ان احراق مال اليتيم واغراقه جائز؟ يستطيع أحد يقول كذا؟ يقول لا حرام. قلنا عطنا الدليل على أن إحراق مال اليتيم وإغراقه حرام. ما عنده إلا القياس، والقياس بنفي الفارق على طريقة مفهوم الموافقة. القياس الخفي عكس القياس الجلي. القياس الجلي العلة منصوصة ويقطع بنفي الفارق، وهنا لا يقطع بنفي الفارق والعلة غير منصوصة ولا مجمع عليها، مثل قياس القتل. وهذا أغلب الأقيسة التي في المذكرة أمامكم أقيسة خفية. الجلي هذا لابد منه، ما يستطيع إنسان أن ينفك عنه، غصبا عنه يأخذ به. طيب، القياس الخفي لا فيه نقاش. الأصل القتل بالمحدد، الفرع القتل بالمثقل، العلة الإثم، وهذا قياس دلالة تذكرونه. طيب، حكم الأصل القصاص. حكم الأصل ليش؟ القصاص. أخيرا القياس في معنى الأصل، وهو ما كان بإلغاء الفارق. هذا باب الفرق في قوادح العلة من أهم الأبواب. هذا قياس مع الفارق. وتجد كثير من الناس في المجالس، طلبة العلم في المجالس، تقول له القياس كذا وكذا، قال قياس مع الفارق. اسأله سؤال: هل الفارق مؤثر ولا غير مؤثر؟ ما يمكن القياس مع الفارق طردي، فالأمة سوداء والعبد أبيض، ومع ذلك من الحقيقة قال لا، هي سوداء وأبيض. ينفع الكلام ذا؟
هذا قياس طردي ما هو مؤثر. القياس مع الفارق المؤثر، أما غير المؤثر فلا يدخل. طيب، قالوا وما كان بالغاء الفارق فلا يحتاج إلى التعرض إلى الجامع، ما يحتاج نحن نذكر علة، وذلك الحاق الضرب بالتأفيف قضية الوالدين فلا تقل لهما أف، من باب الطرافة أن الأصولي بعض الأصوليين أو غالب كتب الأصوليين القديمة يكتبون ولا تقل لهما أف، فكتبها واحد ثم تبعه البقية، كل ما جاءوا يسجلوا الآية سجلوها ولا تقل لهما أف، ولا قرونهم يسجلون كذا، ثم جاء بعدهم ناس فاكتشفوا الخطأ، وهي أن الآية فلا تقل لهم أف. سبحان الله، شوف الشيء الطريف في هذه المسألة. طبعا هذا القياس بنفي الفارق أو القياس الحاق الضرب بالتأفيف هذا يدخل في دلالة مفهوم الموافقة، والصحيح أن دلالة مفهوم الموافقة هو معتبر عند العرب، ولذلك هو دلالة لفظية، وإن قلنا أنه قياسي كما يقول الشافعية فلا بأس أن نجعله من هذا الباب. وتركت بعض الأقيسة الأخرى كقياس الصحيح والقياس ليش الفاسد، هذا ما ذكرته لوضوحه. حقيقة جزاكم الله خيرا على حسن الإنصات والاستماع، ونسأل الله عز وجل أن يبارك لنا في هذا الدرس وأن يجعله لنا يوم القيامة جميعا بإذن الله تعالى. أسأل الله عز وجل لي ولكم التوفيق والسداد، وأن يوفقنا وإياكم إلى ما يحبه ويرضاه، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله.